First time I fell in love, the first time I felt my heart was the first time. شنو دير؟ فيسبوك، ها؟ فيسبوك، الناس صايمه وتصلي وتصوم وداير في الفيسبوك. مش عارف لا كاع الناس، mais personnellement بديت نكره الفيسبوك. كي نقول لكم بديت نكره الفيسبوك، ça veut dire vrai كرهت الفيسبوك. الحاجة الاولى اللي بسببها كرهت الفيسبوك هما هذوك الناس اللي انت ما تعرفهمش وما ما يعرفوكش، jamais شفتهم في حياتك و jamais شافوك، mais يهضروا معاك. Bon كو يهضروا معاك خطره ولا زوج normal، بصح à chaque fois تكونيكتي يهضروا معاك بزاف. Imaginez كاين هادو العباد في حياتك. السلام عليكم، صار شوية هيا لاباس. السلام عليكم، صافي شوية لاباس. الحمانه، الريحة. ماشي غير يهضروا معاك، يبغوا يعرفوا كاع التفاصيل تاع حياتك. كيسموك، شحال في عمرك، وين تسكن، شو هو الحلم تاعك في الحياة، اختك يسموها. وصلته سفيان يرجع لمجاني مرة جول. حاجة زوجة اللي بسببها عرفت الفيسبوك هي هذوك الناس اللي toujours ما تعرفهمش، mais يرسل لك des liens ويقول لك دير لنا j'aime في les photos تاعنا. جيبي j'aime. Généralement هادو الناس ما عندهمش اهداف في الدنيا، ما عندهمش طموحات، ما عندهمش احلام. Le plus important عندهم c'est que كان عندهم les j'aime في les photos تاعهم. 100 j'aime في la photo de profil. And if you wanna be the teacher's pet, well baby. والحاجة الثالثة اللي بسببها قصقصت في الفيسبوك، le verbe قصقص، je قصقص، tu قصقص، nous قصقصو، هي les faux profils. Faut savoir بلي في الجزائر كثروا بزاف les faux profils. انا شخصيا كانوا عندي جوج تاع les faux profils باسمي. علاش؟ Parce que انا artiste. ودائما هذوك العباد اللي يحلوا des faux profils تلقاهم عباد مدلعجين، صافي عندهم عينهم هاربه، سنيهم مدلعجين. Faut pas دير confiance. انا à chaque fois تقيمني شيره شابه ما نديرش confiance، toujours نتخيلها حاجة اخرى. زليخة راح تشوف يضرب بوكوس بوكوس تاخر. من الحاجة ال positive في الجزائر في الفيسبوك c'est que والدينا ما عندهمش des Facebook. Imaginez بوك عندنا فيسبوك وماجوتيك شكون هادي سيكسي لولو راك متصور معاها في فيسبوك، ها؟ و pire تخيل بوك حل faux profil تاع شيره ويهضر معاك. انا هي فاتي انوشه بواك. قاعدين بابك، قاعدين بابك. من الحاجة اللي راني متأكد منها c'est que الفيسبوك ضيعة تاع وقت. أنا نقول لكم فات عليا واحد الوقت في صغري كنت 24 ساعة مريح في الفيسبوك، حتى جا واحد النهار وين قالوا لي دروك غادي تقعد كيما هكا، عباك بلي نعيشو خطرة في حياتنا وانت راك عايش مور PC، غادي تقعد كيما هكا كاع حياتك. C'est والله c'est dommage. First time I fell in love, the first time I felt. And if you wanna be